ما شاء الله تبارك الله. والله دير زبردست منظر دي أول. ها؟ دير خست منظر دي. يا مرحبا شيخ طاهر، حياك الله كيف؟ دكتور، امورك طيبه؟ كيف حالك؟ الله يبارك فيك. أيوة، من أي دولة الشيخ؟ أنا والله من افغانستان. أيوة من أفغانستان. نعم. شوف هذا افغانستان كبير. جميل جميل. شوف الطلاب الآن يخرجون بعد الصلاة. الجامعة الإسلامية بالمدينة المنورة، الجامعة التي لا تغيب عن الشمس، لا تغيب عنها الشمس. يا مرحبا.